السلام عليكم سي عز الدين، ça va؟ لاباس عليك؟ يلا وصلني الصالون المغربي، زعما داكشي رائع، خدمة متقونة، معاملة جيدة. الصالون جا محطوط للعبار، هو هذاك الشيء اللي كنت طلبت جاني هو هذاك، ما شاء الله. باقي ناقصني هنا les boudins، mais نساهم لي، راه عاد غادي يصاوبهم يصيفطهم لي. جا داكشي رائع رائع، تكلف لي تقريبا بالدار كاملة. هذا الصالون المغربي وهذا ال canapé، ال canapé رائع رائع، الجلسة فيه يا سلام، الجلسة فيه رائعة. تكلف لي تقريبا بكل شيء، تكلف لي داكشي جا غزال ما شاء الله. وهذا ال canapé حتى هو، هاد ال clic-clac plutôt، هاد ال clic-clac اللي صاوب لي جا رائع، الجلسة فيه حتى هو مريحه. تكلف لي تقريبا بكل شيء، تكلف لي حتى الالوان رائعه، الالوان جات غزاله، رغم انني ماشي انا اللي اختاريت الالوان، mais زعما الالوان جات رائعه. هو اللي اختار لي الالوان، هو اللي نسق لي les couleurs، جا داكشي رائع رائع. تبارك الله عليك السي عز الدين، وان شاء الله يكون تعامل مع ناس اخرين يكون في المستوى ان شاء الله وجيد ان شاء الله. mais الخدمة رائعة رائعة جدا، رائعة جدا. هنا حنا كنفتخروا بالحرفيين المغربيين، لان في حقيقة عندهم ما يقولوا، والاتقان كاين والجودة كاينه، و vive le Maroc.